بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء وعلوت بعظمتك على العظماء وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك وكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك وانقاد كل شيء لعظمتك وخضع كل ذي سلطان لسلطانك فصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك اجعل لي من كل هم أصبحت أو أمسيت فيه فرجا ومخرجا اللهم إن عفوك عن ذنوبي وسترك على قبيح عملي وتجاوزك عني أطمعني أن أسألك ما لا أستوجبه منك مما قصرت فيه أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا وإنك المحسن إلي وإني المسيء إلى نفسي تتودد إلي بنعمك وأتبغض إليك بالمعاصي ولكن الثقة بك دعتني إلى الجراءة عليك فعد بجودك وفضلك وإحسانك علي وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين